بسم الله الرحمن الرحيم. شرح الجزء الثاني من المحاضرة الثانية من محاضرات الكورس الثاني من مادة الفيزياء النظرية لجامعة العميد لكلية طب الأسنان والطب العام بعنوان Sound and Medicine. في الفيديو الأول شرحنا بداية Introduction General Properties of Sound. شرحنا البركيويشن وتوقفنا عند الستيثوسكوب. زين، الستيثوسكوب هو السماعة اللي كلكم تعرفوها. The act of listening sound with a stethoscope is called meditate oscillation, or usually just osculation. يقول لك يعني إنه تسمع الصوت بالسماعة نسميه meditate oscillation أو مرات بس oscillation، فهاي دير بالكم عليه ليجي يعني. What is the act of listening to sound with a stethoscope called? The main part of a modern stethoscope are bell, which is either open or closed by a thin diaphragm, the tubing, and the earpiece. ثلاثة parts اللي راح أخاف يجن. البيل أول واحد، التوبينج طبعا هذا ممكن يكون مسدود بدايفرام حتى يحدد كمية الصوت اللي توصل، and the earpiece. فهاي التوبينج يعني إذا نريد نجي نرسمها بشكل بسيط راح أجي أرسمها هيك دائرة كبيرة نصها دائرة صغيرة وطالع منها فد مثل الصوندة، آسف على التسمية أدري مو صوندة يعني، وبعدين هنا الإيربيس. إيش راح يصير لنا؟ bell, ear tips, tubing. The open bell is an impedance matcher between the skin and the air and accumulates sound from the contacted area. يقول لك البell الأوبن bell يعني جرس. The open bell is an impedance matcher. يعني شنو impedance matcher؟ آسف أعتذر شغلات التلفون. الامبيدينس مثل ما قلنا ذيك المحاضرة، الامبيدينس هي مثل المقاومة، فهو فد شي وقلنا اكو مقاومة للصوت مثل ما اكو مقاومة للكهرباء. فالامبيدينس حتى تتذكروها اكتبوا ار، هي مو ار بس حتى تتذكروها. فالجرس أو البيل هاي القطعة يكون يساوي المقاومة بين السكن والهواء، يعني بين الجلد لأنه احنا حاطين هاي على الجلد وبين الهواء. and accumulate sound from the contacted area، ويجمع الصوت من المنطقة الموصلة. The skin under the open bell behaves like a diaphragm. والجلد اللي تحت هاي الجرس المفتوح يشتغل كدايفرام كحجاب حاجز. The skin diaphragm has a natural resonant frequency، عنده تردد رنيني يعني طبيعي at which it most effectively transmits sound. فشوفوا بهذا التردد الرنيني الجلد مالتنا يوصل صوت بأعلى كفاءة، بخيره بأقل كفاءة، فإحنا لازم نعرف هذا التردد شقد. It is possible to enhance the sound range of interest by changing the bell size and varying the presence of the bell against the skin and the skin tension. يقول لك من الممكن إنه نغير علات الصوت ونحسنه عن طريق إنه نغير حجم الجرس، هاي أول وحدة. changing the bell size أول وحدة. varying the pressure of the bell against the skin and skin tension. هاي خاف يجيكم سؤال. How to enhance. زين هذا مهم. The skin diaphragm has a natural resonant frequency. فهي هاي الأشياء الموجودة بالستيثوسكوب أجزاءه شنو فائدته، شو فائدة البيل، الدايفرام شبيه وشون نقدر نحسنه. What is ultrasound؟ شنو هو
الألترا ساوند اللي هو الصوت اللي ما نقدر نسمعه فوق التردد اللي نقدر نسمعه. Ultrasound or ultrasonography is a medical imaging technique that uses high-frequency sound waves and their echoes. يقول لك الالترا ساوند أو الالتراسونوغرافي اللي هو التصوير باستخدام الالترا ساوند، هو فد تقنية طبية للتصوير تستخدم صوت يكون تردده عالي والصدى مالته، وهاي التقنية تكون مشابهة للإيكولوكيشن اللي مستخدمة من قبل وتكون مشابهة الالتراساوند أو الالتراسونوغرافي. هو في التكنيك نستخدمه حتى نستخدم بيه ضوء صوت تردد عالي، نستخدم الموجات والصدى مالتها. وهذا التكنيك هو يكون مشابه للإيكولوكيشن، تحديد الموقع بواسطة الصدى المستخدم من قبل الخفافيش والحيتان والدلافين. وممكن يقول لك الالتراسونوغرافي تشبه شنو؟ تشبه الإيكولوكيشن. as well as sonar used by submariners، والسونار المستخدم من قبل الغواصات. the following events happen. شوف خلي أوضح لكم إياها. عندنا هذا الأستاذ خفاش، الخفاش ما أعرف أرسم أني، يمكن خفاش. هذا الخفاش يريد يباوع من هاي الجهة، فهنا مثلا أكو خلينا نقول حائط هيج صاير شكله. راح يجي الخفاش يدز ألترا ساوند، الألترا ساوند ينطخ من هنا ويرجع بهاي الاتجاه، ينطخ هنا ويرجع، ينطخ هنا ويرجع، ينطخ هنا ويرجع. فالخفاش عنده فد شي بجسمه يقدر يقله إنه هذا الألترا ساوند شلون رجع. ما يقدر يشوف بس يقدر يشوف الألترا ساوند. نفس الشي فكرة السونار، نفس الشي فكرة نفس الشي فكرة الخفافيش، الدلافين، الحيتان نفس الفكرة. اللي عنده تليفون سامسونج جديد ببصمة جوا الشاشة نفس الفكرة. مو البصمة اللي بيها ضوء ما بيها ضوء، نفس الفكرة. إنه هو عن طريق الانعكاسات مال الصوت نعرف شقد عمق هاي المنطقة، شقد بعدها، نرسم صورة. فشنو دا يصير؟ The ultrasound machine transmits high frequency من 1 إلى 5 ميجا هرتز sound pulses into your body using a probe عن طريق فد أداة معينة. احنا دندز هذا الجهاز ديدز صوت تردده كلش عالي من 1 إلى 5 ميجا هرتز داخل جسمنا. The sound waves travel into your body and hit a boundary between tissue. For example, between fluid and soft tissue and bone. هذا يسافر داخل جسمنا الألترا ساوند ويصطدم بحواجز بين الأنسجة بجسمنا. Some of the sound waves get reflected back to the probe, while some travel on further until they reach another boundary and get reflected. قال قسم ينعكسن أول ما يجي بين الأنسجة، وقسم ثاني يسافرن أكثر داخل الجسم إلى أن يوصلن boundary ثاني يسمونه reflection. The reflected waves are picked up by the probe and relayed on the machine. البروب اللي استخدمناه حتى ندز الويفز يرجع إله، وهاي يرجع للجهاز اللي بالكمبيوتر. The machine calculates the distance from the probe to the tissue organ using the speed of sound in tissue اللي 1540 متر على الثانية. يقول لك الجهاز يحسب المسافة بين البروب وبين التشو أو العضو، يعني النسيج أو العضو، باستخدام سرعة الصوت
بالأنسجة اللي هي 1540 متر على الثانية. And the time of each echo's return in order of millionths of a second، وأجزاء من المليون من الثانية عمود نعرف الصدى شو وقت رجع أو الموجات مال الصوت شو وقت رجعت. The machine displays the distance and intensity of the echoes on the screen, forming two-dimensional images like the one shown below. In a typical ultrasound, millions of pulses and echoes are sent and received each second. The probe can be moved along the surface of the body and angled to obtain various views. يقول لك بجهاز ultrasound اعتيادي البولسز النبضات والإيكوز الصدى يندزن ويرجعن ملايين المرات بالثانية الواحدة. والبروب اللي هو دا نستخدمه حتى ندز بيه الصوت ممكن يتحرك خلال الجسم ونغير زاويته حتى نحصل على فيوز مختلفة، على يعني صور مختلفة. بس شنو الفكرة باختصار؟ عندنا هذا خلينا نقول عندنا هذا القلب، عندنا هذا البروب اللي مشكل بكمبيوتر اللي هو الجهاز الرئيسي. راح يجي هذا البروب يدز التراساوند، الالتراساوند راح ينعكس، يجي البروب يرجع للكمبيوتر، الكمبيوتر راح يقرأ ويطلع لي صورة. هي هاي الفكرة بكل بساطة يعني. The ultrasound machine، هسه الجهاز شنو المكونات أو يعني الأجزاء مالته. The transducer probe that sends and receives the sound waves، هذا أول مكون البروب. Central Processing Unit CPU، المعالج، وحدة المعالجة المركزية، كمبيوتر اللي يحسب البيانات. Computer that does all of the calculations and contains the electrical power supplies for itself and the transducer probe. الكمبيوتر اللي يسوي كل الحسابات ويحتوي على الطاقة الكهربائية اللازمة إله وللبروب. من عنده فائدتين: does all of the calculations and contains the electrical power supplies for itself and the transducer probe. Transducer pulse controls، أكيد إحنا البروب لازم عندنا شي نتحكم بيه، فالtransducer pulse controls changes the amplitude, frequency and duration of the pulses emitted from the transducer probe. غير التردد والامبليتود والمدة مال البولسز مال الموجات اللي تطلع لي من الترانسدوسر بروب. display، أكيد عندي display كجزء من الكمبيوتر مالتي، شاشة displays the image from the ultrasound data processed by the CPU. keyboard وماوس. keyboard and cursor inputs data and takes measurements from the display. عمود أتفاعل ويا الأشياء اللي عندي بالديسبلاي بالضبط مثل الكمبيوتر. شوف هذين الأجزاء 1 2 3 4 5 كلهم كمبيوتر. CPU معالج، كيبورد، وحدة تخزين، وطابعة، وشاشة. وهذا للبروب وهذا للتحكم بالبروب، كلش سهلات. فنقدر كأنما جزئين، نقدر كأنما نقول عندنا جزئين. بروب بكيج تكتب بروب ايه اللي هو أول جزء الترانسدوسر بروب، وثاني جزء اللي هو البولس كنترول. الشيء الثاني اللي هو الكمبيوتر يونت، هذا الجهاز اللي هو الأذرز، display، printer، keyboard. مهم keyboard inputs data and takes measurements from the display. disk storage device، وحدة تخزين حتى أخزن عليها. hard floppy CD stores the acquired images. printer طابعة prints the images from the displayed data، تطبع لنا البيانات اللي عندنا. فشنو؟ شوفوا هذا الشاشة، هذا الترانسدوسر
pulse control. هذا الكيبورد، هذا السي بي يو، هنا الكمبيوتر مثل الكيس، هذا ديسك ستورج، هذا التخزين، هاي الطابعة. فكلش بسيطة يعني. زين، عندنا different types of ultrasound. يقول لك the ultrasound that we have described so far presents a two-dimensional image or a slice of a three-dimensional object, بين قوسين fetus أو organ. Two other types of ultrasound are currently in use: 3D ultrasound imaging and Doppler ultrasound. يقول لك الالتراساوند اللي احنا وصفناه لحد الآن يكون لي صورة ثنائية الأبعاد. الشي هو ثلاثي الأبعاد، أو يكون لي شريحة. فأنا عندي مثلا، تخيلوا أي شي بعمق، هذا تخيلوا عمق، هذا أجي أقص بس هاي القطعة وأضغط عليها. فأكو يقول لك أكو طرق جديدة، لأن ال 3D ultrasound والدوبلر بدنا نستخدمهن على مود نشوف صور ثلاثية الأبعاد. ال 3D ultrasound imaging. In the past 2 years, ultrasound machines capable of three-dimensional imaging have been developed. In these machines, several two-dimensional images are acquired by moving the probes across the body surface or rotating the inserted probes. The two-dimensional scans are then combined by specialized computer software to form 3D images. شو الفكرة من عنده؟ يقولك بآخر سنتين الالتراساوند ماشينز كمان يقدر يطلع جدد، كمان يقدر يطلع لي 3D image. شلون يطلع لي 3D image؟ عندي مثلا هذا الشي اللي أنا أريده صورة، أجي أعطيك له صورة منه، صورة منه، صورة منه، صورة منه، ومنه، منه، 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 ومنه. كلش هو صورة أخذ له أدمجهن كلهن ببرنامج معين حتى يطلني صورة 3D مثل ذني. 3D imaging allows you to get a better look of the organ being examined and is used for early detection of cancerous and benign tumors. أول وحدة tumors. Examining the prostate gland for early detection of tumors and tumors. Looking for masses in the colon and rectum. بالقولون نشوف يعني إذا أكو فد نشوف إذا أكو فد كتلة أو يعني جغدة أو هالشي. Detecting the breast lesions for the possible biopsies، يعني نشوف إذا أكو زائدة. أو إذا أكو مرض أو مشكلة يعني عندي بال بالبريست اللي هو الثدي. Visualizing a fetus to access its development, especially for observing abnormal development of the face and limbs. يقول لك شوف صور للجنين، أعمد أشوف شلون دا ينمو، وبالأخص حتى نعرف إذا نشوف إذا أكو فد شي مو طبيعي بنمو الأطراف أو نمو الوجه. Visualizing blood flow in various organs of a fetus، نشوف شلون الدم دا يمر بأعضاء مختلفة أو جنين. زين، بقى عندنا الدوبلر ألتراساوند والميجر يوزز الدينجرز والإكزامينيشن. خلينا نشوف التسجيل إيش قد صار طوله والله. أعتقد لهنا راح نقطع، بس نراجع ذهني على السريع. صار عندنا 2 بالتيومر، وحدة بالثدي، و2 بالفيتس، وحدة وحدها. دائما تذكروا الأشياء اللي بحياتكم اليومية، إنه مثلا أي امرأة حامل يودوها سونار على مود تشوف الجنين. فهاي خلصنا من هاي. نفس التطبيقات كذلك دائما يقولون روحوا فحصوا على سرطان الثدي، فخلصنا من مال البرست. القولون دائما ياخذوا سونار. البروستات دائما ياخذوا سونار. التيومر هم ياخذوا سونار. فما عندنا شي يعني بين ذني، يعني سهلات، يعني حفظهن سهل. الدوبلر ألترا ساوند والأجزاء اللي بعدها.
المواضيع اللي بعدها هشرحها بالفيديو، وإن شاء الله راح يكون آخر فيديو يشرح هاي المحاضرة.